ما بتصور انه انا بحياتي التقيت او بعرف حدا ما بيعرف طفل في عنده نوع من العدوانية. لأنه العدوانية هي مرحلة طبيعية بالنمو النفسي للطفل، ولما بنحكي عن العدوانية بنكون عم نحكي عن مرحلة بين 2.5 و3 سنين ببلش تتشكل، لأنه أو ببلش تظهر، لأنه بهذا الوقت ببلش يتشكل الأنا عند الطفل. شو يعني الأنا؟ يعني إنه العالم بدور حوله، ببلش يعرف إنه هو شخص مستقل عن غيره على المستوى النفسي، بيكون في حاجة للعائلة وللآخرين وللأم تحديداً أو للأب حسب متانة العلاقة، بس هو بلش يحس بمحل إنه أنا بدي. فعشان هيك بتكتر بهاي المرحلة لا، وبتكتر النوبات الفضايح اللي بيرمي حاله بالأرض ما فينا نقول له لا وهو بده يقول لنا لا كل الوقت على كل شيء. يعني بصير كائن بتحول اسمه من اسم الطفل أو الطفلة لا على كل شيء تقريباً. هيدا الجانب من العدوانية ومن انه يعمل حدود لحاله هو صحي لحتى الولد يقدر يدافع عن حاله كمان بمواقف خطرة، بمواقف يتم الاعتداء عليه. بس بيكون مش صحي لما بصير انه الطفل بيتعدى على غيره. يعني في عنا الجانب النفسي وفي عنا الجانب الفيزيائي او الاجرائي، انه بصير بيضرب او بدافع عن حاله او لا. كثير اهل بفكروا انه العدوانية هي شيء سيء، بينما هي مثل ما قلت شيء اساسي بالتطور النفسي وبالثبات النفسي لاحقا للطفل، لانه بيعرف انه انا بقدر دافع عن حالي. فضروري انه نحن نكون فاهمين كاهل انه هاي مرحله طبيعيه من النمو، ونعرف نتعامل معها. انه اذا صار في سلوك عدواني نحاول ما نرد بعدوانيه كمان او بشيء هيك اكثر، يعني نحاول نكون ايجابيين. انه انا فهمانه انه انت معصب لانه بدك هاي اللعبه، بس نحن ما بنقدر نشتري هاي اللعبه اليوم، ممكن الاسبوع الجاي اذا اتفقنا، بس تروق. الطفل العدواني ممكن التعامل معه، بس فكرة انه ننشئ طفل ما عنده جزء من ما عنده شيء من العدوانية هو بصراحة فكرة خيالية، لأن الطفل بحاجة لهي العدوانية مثل ما قلت بكثير من مواقف الحياة. بس كثير ضروري انه احنا نكون نموذج للطفل، قدوة بكيف بنحل الصراعات والخلافات، كيف بنعمل اتفاقات مسبقة. يعني أنا بعرف إنه ابني ممكن إذا أخذته على محل ألعاب بدي أشتري شغلة واحدة، فأنا بتفق معه إنه بدنا نشتري شغلة واحدة بهالقد مصاري، وبشرح له فكره انه معنا هالقد مصاري ما بنقدر نشتري اكثر، او هالمره بنجيب هالشغله مرة الجاي بنجيب الشغله الثانيه. بنخفف المواقف اللي ممكن تطلع هيدا السلوك اللي نحن بنعتبره مش مقبول. شوي شوي بيقطع الولد نفسيا بهاي المرحله، وبصير عارف انه في بيئه متفهمه وداعمه، فما بيعود ببين هيدا التصرفات. كثير مهم دائما نشدد عن طريق التواصل، وانه نحكي ونعمل نقاش وحوار مع الطفل. انه اذا انضربت بحق لك تدافع عن حالك، بتشوف بالاول مين في كبير حدك بتخبره، اذا لا بحق لك انك تدفش اللي اذاك، بس انت ما بتبادر بالاذى لانه ما بحبوا الاصحاب يلعبوا مع حدا بيأذي مثلا. وهيدي بتكون لها دلالات معينه يعني اكثر حضورا لما بنحكي عن الصبيان، لانه الصبيان حركيين اكثر من البنات. ففكرة العدوانية إنه طفل عدواني هو اجتماعيا مرفوض، هو في كتير من المبالغة، لأنه في عدم معرفة بطبيعة نمو الطفل. لما بنعرف كيف بينمى الطفل بصير فينا نقلل من المواقف العدوانية، شوي شوي بيروح هيدا السلوك بالتجاهل.